سمعنا يا هاشم؟ ماشي سمعني؟ هناك ابو احمد سمع. على الشركة اذا عندك جايز. علق العساكر بظهر القراقي بعيدة عن المرصد شيء 50 متر او 70 متر. انا يا ابو رامي خليك معنا ثلاث القذيفين. كويس، الله يعطيك العافية، جيد جدا جيد جدا، بالهدف مباشر. ممتاز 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 يا ابو رامي. لك 100%، الله يعطيه الف عافية.